السلام عليكم تلاميذ السنه الاولى اعدادي. اليوم غنشوفوا درس جديد ديال ماده الرياضيات. غيكون الشرح بالعربيه وبالفرنسيه ان شاء الله. اذا الدرس ديال اليوم هو تريونغل اي ميدياتريس. تريونغل معنيته مثلث، ميدياتريس معنيتها الوسائط، يعني جمع واسط. نبداو على بركه الله. اول حاجه غنشوفوها هي لينيغاليتي تريونغولار. شنو معنيتها؟ لينيغاليتي هي عدم تساوي المثلث، يعني غنشوفوا شنو هما الاشياء اللي ما متساوياش في المثلث. بروبريتي 1، القاعده الاولى كتقول لنا دون ان تريونغل، في مثلث لا لونغور دو شاك كوتي، الطول ديال كل جزء اولا كل قطعه est inférieur، هو اصغر à la somme des longueurs des deux autres côtés، هو صغر من المجموع ديال دوك القطع اللي بقاو المتبقيين. ناخذ امثله باش نفهموا. قال لك بان مثلا عندنا هنا المثلث ا بي سي اي ان تريونغل، هو مثلث كما كتشوفوا ا بي سي. هذا المثلث فيه 3 كوتي. قال لك خاص كل كوتي تكون صغر من المجموع ديال دوك جوج اللي بقاو. مثلا الا خدينا قطعه ا بي، هي ا بي خصها تكون صغر من بي سي، هاد القطعه بي سي زائد سي ا بي صغر من بي سي زائد سي ا، والقطعه بي سي خصها تكون صغر من القطعه سي ا زائد نزيدو عليها ا بي، وبطبيعه الحال اللي بقات لينا هي سي ا خصها تكون صغر من ا بي زائد بي سي. صافي. والا عطاوكم بان واحد 3 ديال القطع وسولوكم قال لكم واش كيكونوا لنا واحد المثلث، وعطاوكم كمعطى بان قطعه منهم كبر من المجموع ديال القطع اللي بقاو، فعرفوا باننا ما كنهضروش على مثلث. دابا نشوفوا هادشي في التمارين ان شاء الله وغنفهموا اكثر. اذا بروبريتي 2، القاعده الثانيه، عندنا ا بي اي سي سون 3 بوين، هما 3 ديال النقط. A différent de B et A différent de C et B différent de A، يعني A مختلف على B و A مختلف على C و B مختلف على C، يعني كل نقطة بوحديتها. Si A إلا كان A est un point de BC، إلا كانت النقطة A هي واحد النقطة في القطعة BC، باش عرفناها قطعة واخا ما قالوهاش لينا. فاش تشوفوا هنا المعكوفات عرفوا بأننا كنهضروا على قطعة، وهاد القطعه كتبدا في النقطه الاولى وكتسالي في النقطه الثانيه. صافي. اذا قال لك بان الا كانت هاد النقطه وسط هاد القطعه، شنو كيكون عندنا؟ كيكون عندنا المسافه ما بين بي سي اللي في هذيك القطعه كامله كتساوي بي ا زائد ا سي. حنا غنشوفوا القطعه وغنفهموا اكثر. صافي. وهنا العكس ديالها، الا كانت عندنا بي سي اللي هي قطعه كتساوي لنا بي ا زائد ا سي، هانتوما كتشوفوا هنا ا كتعاود 2 المرات ا والمسافه بيناتهم متساويه. شنو كنقولوا ديك الساعه؟ كنقولوا بان ا ايت ان بوين دو بي سي، يعني هذيك ا نقطه كتنتمي للقطعه بي سي. غنشوفوا واحد القطعه ونفهموا. كيف ما كتشوفوا معنا هنايا القطعه هي بي سي، ها هي، و ا كتنتمي للقطعه بي سي. اذا هاد المسافه كامله بي سي شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا هاد المسافه بي ا زائد المسافه ا سي. سهله باينه. والا لقينا بان المسافه بي ا كتساوي لنا ا سي، اذا ا كتنتمي لهاد القطعه بي سي. صافي. دابا غنشوفوا ميدياتريس دان سيغمون. ميدياتريس دان سيغمون، ميدياتريس هو الواسط ديال سيغمون، والسيغمون هو القطعه. غنشوفوا واسط قطعه. كيفاش كنتمكنوا اننا نرسموه وشنو هما الخصائص ديالو؟ اذا ديفينيسيون معنيتها تعريف. لا ميدياتريس دان سيغمون الواسط ديال واحد القطعه اللي هي ا بي، كيف ما قلت لكم كنرمزوا ليها بالمعكوفات، كنبداو معكوفه ونساليو بمعكوفه. اي لا دروات perpendiculaire. لا droite perpendiculaire معنيتها هي الخط العمودي على ياش A B en son milieu. معنيتها بان هاد الميدياتريس ديال واحد القطعه
هو الخط اللي كيكون متعامد مع ديك القطعه وكيمر من الوسط ديالو المنتصف ديالو. اذا كيف ما كتشوفوا حنا غادي نشوفوا هنايا وغنرسموه وغادي نفهموا. الا خدينا القطعه ا بي كيف ما كتشوفوا لو سيغمون ا بي، خصنا اول حاجه شنو نديروها هو نديرو المنتصف ديال القطعه، ناخذ المنتصف ديال القطعه هو النقطه اي. وخص ضروري كيف ما كتشوفوا الا خدينا المنتصف ديال القطعه اي خاص تكون المسافه ما بين اي ا هي نفس المسافه اي بي، خصهم يكونوا متساويين. يعني هنا كيساوي هنا، ديك الساعات كنكونوا كنهضروا على المنتصف. باش غادي نرسموا دابا خدينا المنتصف، عرفنا النقطه اللي هي المنتصف ديال هاد القطعه، غنحتاجوا الكوس وغادي نرسموا واحد المستقيم اللي كيدوز من هذيك النقطه اي، كيدوز من النقطه اي وعمودي على هاد القطعه ا بي. هاد المستقيم اللي سميناه دي، هانتوما كتشوفوا المستقيم كنكتبوه وكنديروا الاسم ديالو بين قوسين. فاش تشوفوا قوسين عرفونا كنهضروا على مستقيم، والمستقيم ما كنحددوش بنقطه ونساليوه بنقطه، لا، القطعه كتكون السميه ديالها بين معقوفتين كنكونوا كنبداوها في نقطه ونساليوها في نقطه. اذا هذا المستقيم اللي كيمر من المنتصف وخصو يكون عمودي على القطعه، هانتوما كتشوفوا هنايا هذا الرمز ديال الزاويه قائمه، هذا المستقيم كنسميوه لا ميدياتريس، هو الواسط ديال هذه القطعه. اذا propriété 3 قاعده 3 tout point appartenant à la médiatrice d'un segment est équidistant des extrémités de ce segment. شنو معنيتها؟ قال لك tout point اي نقطه appartenant à la médiatrice كينتميو يعني وسط هذاك الواسط ديال شي قطعه كيكونوا خصهم يكونوا متساويين مع لي زيكستريميتي. يعني مثلا الا خدينا قطعه ا بي، لي زيكستريميتي ديال هذيك القطعه ا بي هما النقطه ا والنقطه بي ديال هاد لو سيغمون. ناخذوا باش نفهموا، ناخذوا لو سيغمون ا بي، قطعه ا بي، وناخذوا عاوتاني غادي نرسموا واحد الواسط، واحد الميدياتريس، وغناخذوا واحد النقطه كتنتمي ليهم مثلا ام. هي ام كما كتشوفوا هي تنتمي لهاد الواسط. خاص ضروري تكون المسافه ما بين ام ا كتساوي المسافه ما بين ام بي، ضروري. ولا خدينا مثلا شي نقطه اخرى مثلا النقطه ان حتى هي خاصها تكون تنتمي لهاد لا ميدياتريس، خاص تكون المسافه ان ا كتساوي ان بي، داكوغ. اذا كما كتشوفوا ام ا كتساوي ام بي. باقي ان شاء الله غنديروا لا فيكساسيون بزاف ديال التمارين غنفهموا فيهم اكثر. اذا بروبريتي 4 القاعده الرابعه، هاد القاعده هي العكس ديال القاعده 3. tout point équidistant des extrémités d'un segment، كل نقطه متساويه يعني بحال اللي شفنا قبيله متساويه ما بين النقط لي زيكستريميتي ديال هذاك لو سيغمون كينتميو الواسط تنتمي ا لا ميدياتريس دو سو سيغمون، كتنتمي الواسط ديال هذه القطعه. يعني الا لقينا المسافه ما بين لي زيكستريميتي قلنا هما النقط اللي ديال هذاك المستقيم ا بي، هذا اكستريميتي ا اكستريميتي و بي اكستريميتي. هاد المسافه ما بين ا الا لقيناها من ا ل ام كتساوي من بي ل ام، شنو غنقولوا على هاد النقطه ام؟ غنقولوا بانها كتنتمي لا ميدياتريس الواسط دو سو سيغمون ديال ديك القطعه. اذا كما كتشوفوا الا لقيناهم متساويين هاد المسافات غنقولوا بان ام appartient à la médiatrice de AB ديال القطعه AB. يعني ام كتنتمي لواسط القطعه AB. médiatrice d'un triangle، واسط مثلث. دابا شفنا واسط قطعه، دابا غنشوفوا واسط مثلث اللي كيتكون لينا دائما من 3 ديال القطع. يعني غنشوفوا 3 ديال الوسائط ديال كل قطعه ونشوفوا الخصائص ديالهم. بروبريتي 5 وهي البروبريتي الاخيره في هذا الدرس. القاعده الاخرى لي ميدياتريس يعني الوسائط دي 3 كوتي ديال 3 ديال هذوك المستقيمات اللي كيكونوا لنا مثلث دان تريانغل سون كونكورونت، يعني انهم كيلتقيو اون ان بوين، كيلتقيو في واحد النقطه.
يعني الا رسمناهم وقادينهم مزيان غيلتقيو لينا فواحد النقطه. شنو كنسميو ديك النقطه؟ appelé centre du cercle circonscrit au triangle. يعني هما المركز ديال الدائره المحيطه بالمثلث. غنشوفوا باش نفهموا. الا خدينا المثلث A B C خصنا نرسموا لي ميدياتريس ديال كل قطعه فيهم. يعني غنرسموا ديال A وديال A B وديال B C وديال C A. يعني خصنا المنتصف ديال القطعه A B ومنتصف ديال القطعه B C ومنتصف ديال القطعه C A. وفي كل بلاصه خاصنا يعني نبلاصيو الكوس بطريقه مزيانه باش يجينا المستقيم عمودي على كل قطعه. صافي، يعني خصنا نرسموه بطريقه مزيانه. هانتوما كتشوفوا هنايا هاد المسافه ما بين هنا وهنا كتكون متساويه، ما بين هنا وهنا متساويه، وهنايا كتكون متساويه. ودائما خصنا هنايا زاويه قائمه وهنا زاويه قائمه، وبطبيعه الحال هنا زاويه قائمه. هانتوما كتشوفوا الا رسمناهم بطريقه جيده غادي يتلاقاو لينا في واحد النقطه. هاد النقطه غنسميوها جي. وإلا خدينا البركه ديالنا ورسمنا غنرسموا واحد الدائره اللي كتدوز لينا من A و B و C، والشعاع ديالها هو من جي ل A غيكون عاوتاني من جي ل C كيكونوا متساويين، ومن جي ل B. داكوغ. اذا هذا هو الدرس ديال اليوم. الفيديو الجاي غيكون عباره على تمارين باش نطبقوا هادشي اللي شفناه. كنتمنى انكم تستافدوا وتكونوا استفدتوا من هذا الدرس، وكنتمنى لكم التوفيق. وما تنساوش تشوفوا الفيديو الجاي ديال التمارين اللي غيكون مباشره من بعد هذا الفيديو. الى اللقاء.